روسيا تواجه الرعب، تكتيكات حرب الشوارع. في الزمن الذي تسيطر فيه التقنية على عالم الحروب، يجد الجندي نفسه مطالبا بالقتال بأكثر الطرق بدائية، من شارع إلى شارع، ومن بيت إلى بيت، ومن غرفة إلى أخرى. قتال ليس كأي قتال، حرب شرسة وكابوس مرعب. يقاتلون بأساليب بدائية ويعتمدون عنصر المفاجأة، وعلى الجيوش المتطورة مجاراتهم بأساليبهم. فهنا لا ينفع لا سلاح نووي ولا عتاد أسطوري أمام ملاحم الأبطال. إنها الحرب التي تخشاها الدول العظمى. فروسيا التي دخلت أوكرانيا وتوقعت أن تنهي الحرب بأيام، وجدت نفسها تحارب مجموعات تعتمد الكر والفر، ألحقت بها خسائر فادحة. وبالرغم من التطور العسكري الهائل الذي يشهده العالم، إلا أن حرب العصابات التي ظهرت لأول مرة في القرن ال19 ما زالت إلى اليوم من أهم المدارس العسكرية، لدرجة أن الدول الكبرى تقوم ببناء مدن كاملة لتدريب قواتها على كيفية التعامل مع حرب الشوارع. الإمام شامل الداغستاني تمكن من قهر الإمبراطورية الروسية، واحتاجت للقضاء عليه إلى أكثر من 250,000 جندي. عبد الكريم الخطابي أسد الريف المغربي الذي أوقع بالإسبان والفرنسيين هزائم ساحقة. عمر المختار المجاهد الليبي الذي تمكن من قهر الجيوش الإيطالية. جيفارا رمز حرب العصابات حول العالم. ماو تسي تونغ الزعيم الشيوعي الصيني الذي انتصر بالفلاحين. فيتنام تكبد الولايات المتحدة خسائر فادحة من خلال مجموعات قتالية مسلحة بعد حرب دامت لأكثر من 19 سنة. حروب من التاريخ وتجارب كثيرة تقول لنا إن حرب العصابات كانت وما زالت الكابوس المرعب للدول الكبرى. فكيف بدأوا؟ وما هي أسلحتهم؟ وكيف يقاتلون؟ حرب العصابات نوع من الحرب التي يخوضها أفراد غير نظاميين في عملية سريعة الحركة صغيرة النطاق. تعود تسمية حرب العصابات والتي يطلق عليها بالإنجليزية غوريلا وورفير إلى اللغة الإسبانية جيجيري دي غيريلا، وتعني الحروب الصغيرة. ظهرت التسمية في مطلع القرن ال19 خلال حرب التحرير الإسبانية ضد احتلال جيوش نابليون بونابرت لإسبانيا، حيث بدأت مجموعات وطنية إسبانية شن عمليات عسكرية خاطفة ومفاجئة ضد الجيش الفرنسي. ورغم تواضع إمكانيات المجموعات، إلا أن تلك المجموعات كبدت الجيش الفرنسي خسائر فادحة. في الحرب العالمية الثانية أصبحت الأيديولوجية السياسية عاملا أكثر وضوحا في حملات حرب العصابات العديدة. ففي معظم البلدان التي تم غزوها من قبل ألمانيا وإيطاليا واليابان، شكل الشيوعيون المحليون في الدول الغربية كجيفارا والمجاهدون في الدول الإسلامية كعبد الكريم الخطابي قوة ضاربة ضد المحتلين بالرغم من ضعف الإمكانيات وانعدام الموارد. وخلال فترة الحرب الباردة تم إغراق العديد من قوات حرب العصابات ذات المعتقدات السياسية المختلفة بالمال والأسلحة الحديثة والمعدات من متبرعين متنوعين. في بعض الحالات اتخذت طابعا عالميا تحت عباءة الدين، كالتنظيمات التي اتخذت الإسلام منهجا لها كالقاعدة وداعش. لكن ما هي أهم مقومات حرب العصابات؟ البيئة الحاضنة. أكدت الكتابات الثورية باستمرار ارتباط العصابات بالشعب، حيث تستمد المجموعات قوتها من الناس الذين يبدأون بدعمهم من خلال توفير المال والطعام والمأوى ورفض العدو بكل أشكاله، من ثم إرسال الأبناء والبنات للانضمام للحرب تحت قيادة بارزة وضرورية على جميع المستويات إذا أريد لقواتهم أن تصمد. ومن دون بيئة حاضنة لهذه المجموعات قد لا يستمروا لشهور. تنظيم ووحدة القيادة. يختلف التنظيم التكتيكي لوحدات حرب العصابات حسب الحجم والمتطلبات التشغيلية. قسم ماو تسي تونغ الفرق التي تقاتل تحت رايته من 9 إلى 11 كحد أقصى. وفي أواخر الأربعينيات من القرن الماضي عندما انطلقت الحرب الأهلية اليونانية، بدأت بحوالي 4000 مقاتل شيوعي مقسم إلى وحدات من 150 مقاتلا. ومع زيادة القوة زادت الوحدة وأصبحت تضم 250 مقاتلا.
أما رئيس المقاومة اليوغوسلافية تيتو بدأت حملته ضد ألمانيا خلال الحرب العالمية الثانية بحوالي 15,000 مقاتل منظمين في كوادر صغيرة، وأنهى الحرب بحوالي 250,000 جندي منظم في ألوية. واكتشف قادة حرب العصابات الحديثين أن التوسع غير المبرر يؤدي إلى إخفاقات أمنية وفقدان جزئي للسيطرة، كما كان الحال في أيرلندا الشمالية وكولومبيا وسوريا. وتعتبر الانقسامات داخل القيادة السياسية والعسكرية الناشئة عن الأنا والحسد والطموح والجشع والجهل من أكثر الأمور التي تؤدي إلى فشل حركات التمرد أو التحرر. الأسلحة. تقاتل العصابات بمجموعة متنوعة من الأسلحة، بعضها محلي الصنع وبعضها يتم الاستيلاء عليه وبعضها مزود من مصادر خارجية. في المراحل الأولى من التمرد كانت الأسلحة تاريخيا بدائية، فقد اعتمد ماو تسي تونغ في البداية على السكاكين والهروات، وسرعان ما حلت محلها أسلحة بريطانية مسروقة. وكثيرا ما واجه الجنود الأمريكيون في فيتنام بنادق محلية الصنع وقنابل يدوية وقنابل وألغام. وتتصف حرب العصابات باعتمادها الدائم على الارتجال، حيث يمكن أن يستخدم الثوار قنابل المولوتوف والقنابل البلاستيكية رخيصة الثمن. وشكلت الأسلحة المسروقة والمستولى عليها مصدرا مفضلا للإمداد. أضاف الانتشار العالمي للأسلحة خلال عقود الحرب الباردة بعدا جديدا لقدرات حرب العصابات، حيث قدمت القوى العظمى والدول الأخرى بنادق هجومية حديثة ومدافع رشاشة ومدافع هاون وأسلحة متطورة كالقذائف الصاروخية والصواريخ المضادة للدبابات والصواريخ المضادة للطائرات. كما أدى انهيار الاتحاد السوفيتي وتحول بعض جمهورياته إلى دول مستقلة إلى بيع المزيد من الأسلحة للتنظيمات الناشئة. النماذج الحربية والتكتيكات. أهم هذه النماذج هو نموذج الأطوار الثلاثة الماوي التقليدي الذي طوره الشيوعي الصيني ماو تسي تونغ. تقسم النظرية الماوية الحرب الشعبية في الصين إلى 3 أطوار. في الطور الأول تجمع العصابات تأييد الشعب بنشر البروباغندا ومهاجمة أجهزة الحكومة. في الطور الثاني توجه الهجمات ضد القوات العسكرية الحكومية ومؤسساتها الرئيسية. وأخيرا في الطور الثالث يكون القتال والحرب للاستيلاء على المدن وإسقاط الحكومة وفرض السيطرة على الدولة. لكن هذا النموذج يتطلب عصابات موحدة قوية وهدفا واضحا، وهذا ما نجحت في تحقيقه مجموعة طالبان عندما نجحت بالاستيلاء على السلطة بعد حرب استمرت لعشرات السنوات. أما مجموعات اليوم تتجه غالبا إلى النمط الأكثر تبعثرا دون الاتفاق على أهداف محددة، وذلك بسبب الإثنية العرقية والتعصب الديني، بالإضافة إلى وجود مجموعات صغيرة من المرتزقة تعمل باستقلال عن البنية العامة. وتبنى تكتيكات العصابات على الاستخبارات والكمائن والخداع والتخريب والتجسس، ذلك لتقويض أركان السلطة بمواجهة طويلة خفيفة الشدة. وتضع القيادات خطة دفاعية وأخرى هجومية، وتوضح لكل فرد من مقاتليها دوره بدقة وفي الوقت المناسب. وعند التحرك نحو الخصم عبر الشوارع يجب التقيد بضوابط أمنية خاصة، من بينها إتقان أفضل أساليب ووسائل التخفي، وإجادة فنون القتال الفردي، والحذر من الاستخفاف بمقاتلي العدو، إضافة إلى ترشيد استخدام المؤن والذخائر وتفادي الانكشاف أمام قناصة العدو، والاستفادة من الأزقة والعوارض، والرمي من خلف زوايا المباني. معارك الشوارع. يصف المخططون العسكريون معارك الشوارع في المدن خلال الحروب بالكابوس المرعب الذي يجب على القادة والجنود تجنبه قدر الإمكان. من هنا أتت أهمية إيجاد خطط مدروسة للقضاء على المسلحين. في البداية يوصي القادة العسكريون بشن حملة قصف مكثفة على المدن المستهدفة لتدميرها كليا أو جزئيا قبل السماح للقوات بدخولها، ويفضلون أن تتدرب القوات على نماذج مشابهة لشوارع ومرافق المدينة المستهدفة قبل دخولها. كما تقسم القيادة قواتها إلى 3 مجموعات تتولى مهمات الإسناد والتأمين والهجوم. وفي حين تكمن مهمة مجموعة الإسناد في ضرب مبنى القوات المعادية وتطويقه،
تقوم مجموعة التأمين بفتح ثغرة لدخول قواتها وتأمين دخول وانسحاب مجموعة الهجوم، ثم تتولى الأخيرة مسؤولية القضاء على العدو والسماح له بالخروج. وأخيرا تأتي عمليات تمشيط وتطهير المباني من الألغام والأفخاخ وتأمينها. ويقول جيفارا: اترك عدوك يبحث عنك وضعه دوما تحت نظرك. وأنت، ما رأيك بتكتيكات حروب العصابات؟ وما هي أهم التحديات التي تواجه هكذا نوع من الحروب؟ وهل ستتمكن أوكرانيا من هزيمة روسيا باستخدام هذا النوع من الحروب؟